إذا كنت تريدين الإنجاب يجب أن تكوني مستعدة جسديا لهذا الحمل، ويجب أن تمتنعي تماما عن تناول أي أدوية حتى إذا كانت مسكنات عادية، وذلك حتى نهاية الحمل لتكون صحتك العامة مؤهلة لاستقبال الحمل. الأسبوع الأول من الحمل هو أسبوع بداية آخر دورة شهرية لك. سيقوم الطبيب بتحديد يوم الولادة، وذلك بناء على ميعاد انتهاء آخر دورة شهرية، وهذا بما أنه من الصعب معرفة موعد التبويض لكل سيدة، بالتالي من الصعب معرفة تاريخ تلقيح البويضة بالحيوان المنوي، فإن الطبيب يقوم بتحديد موعد الولادة عن طريق آخر ميعاد لحدوث الدورة الشهرية. في الأسابيع الأولى من الحمل لن يظهر على جسمك تغيرات، مما يجعل استخدامك للملابس القديمة أمرا عاديا، فعليك استغلال هذه المرحلة والاستمتاع بملابسك التي تشتاقين لها في مرحلة ما من الحمل. أما بالنسبة للأحذية فلا يمكنك اتباع هذه القاعدة، فإذا كنت من محبي الأحذية العالية عليك التأقلم مع وضعك الجديد، لأنه كما تعلمين الحمل في المراحل الأولى خطير جدا حتى يثبت الحمل تماما، فأنت لا تريدين أن تعرضي نفسك أو الجنين إلى خطر أنت في غنى عنه، ولكن إذا قررت ارتداء الكعب العالي فينصح هنا أن يكون عريضا. في المقابل لا تبالغي بارتداء الأحذية المسطحة، فالأحذية المسطحة المشابهة لأحذية الباليه تؤدي إلى آلام في الركبتين والظهر، فخير الأمور الوسط. اختار الأحذية ذات الكعب العريض والمنخفض. يحدث لك في بداية الحمل الوحام. الوحام هو شعور بالقيء مع دوخة بسيطة في الأشهر الثلاثة الأولى من الحمل، يصاحبه تقلب في مزاج المرأة. تختلف أعراض الوحام بين امرأة وأخرى بين شدة ولين، فإما أن يكون خفيفا فلا تشعر به المرأة، أو أن يكون شديدا فيصبح القيء في هذا الوقت متعدد ومتكاثر ينهك المرأة ويضعفها. وتظهر علامات الوحام عادة في الصباح الباكر ثم تزول بعد ذلك بساعات قليلة. ولتخفيف أعراض الوحام يمكنك اتباع هذه النصائح. أولا، تجنبي الأطعمة الدسمة، تناولي أكثر من وجبة وبكميات قليلة أفضل من تناول 3 وجبات بكميات كبيرة، واعلمي أن 6 وجبات خفيفة أفضل من 3 وجبات ثقيلة. وعليك عدم مغادرة السرير مباشرة بعد الاستيقاظ، والبدء بتناول كميات قليلة من الطعام الخفيف مثل البسكويت المالح أو الخبز المحمص. استعمال الأدوية المضادة للغثيان والتقيؤ في حال وصفت لك من قبل الطبيب والالتزام بهذا الأمر. أيضا تعاني كثير من النساء من الحرقة في فم المعدة لأول مرة في حياتهن أثناء الحمل. حرقة فم المعدة هي عبارة عن إحساس بالحرارة الحارقة التي كثيرا ما تمتد من أسفل الحلق إلى أسفل عظام الصدر، وترجع أسبابه إلى التغيرات الجسدية والهرمونية التي يعيشها جسمك في هذه المرحلة. فأثناء فترة الحمل تفرز المشيمة هرمون البروجسترون، والذي يعمل على إرخاء العضلات اللينة في الرحم، كما يرخي هذا الهرمون أيضا الصمام الفاصل بين المريء والمعدة، بما يسمح لعصارة المعدة بالتسرب إلى أعلى، مسببا بذلك إحساس الحرقة في فم المعدة. ويؤدي هرمون البروجسترون إلى إبطاء تقلصات المعدة التي تشبه الأمواج، بحيث يجعل الهضم أكثر بطء. أما في مراحل الحمل الأخيرة فيمنع الجنين المتزايد بالفعل في النمو معظم التجويف في البطن، فيخفف من سرعة عملية الإخراج ويدفع عصارة المعدة إلى أعلى، فتظهر حرقة فم المعدة. وللتخفيف من شعور الحرقة يمكنك اتباع الأمور التالية. أولا، تجنبي الانحناء والقرفصة. عليك رفع المستوى العلوي للجسم عند الاستلقاء أو النوم عن طريق وضع وسائد تحت الرأس والكتفين. تجنبي تناول وجبات دسمة أو كبيرة، فتناول وجبات صغيرة وعلى دفعات يكون شيء أفضل. تجنب الحر والبهارات في الطعام أو الصلصة، ويمكن استعمال الأدوية لعلاج الحرقة إذا وصفت لك من قبل الطبيب. كل خطوة تقوم بها السيدة قبل أخذ القرار بالإنجاب يمكن أن تؤثر على مرحلة الحمل، فإلى جانب ضرورة وأولوية الغذاء الصحي والتمارين الرياضية وأخذ قسط من الراحة للجسم، يجب أن تعلم المرأة بوجود 5 خطوات تسبق مرحلة الحمل يجب أن تقوم بها لتجنب مخاطر عليها وعلى الجنين. يجب تناول حمض الفوليك، يجب الاهتمام بالرعاية الصحية في حال اتخذت القرار بالحمل والتوجه فورا إلى الطبيب لإجراء جميع الفحوصات الصحية، وثابري على أخذ الأدوية التي تضاعف قوة مناعتك حتى لا تتعرضي للأمراض المعدية والتي تؤثر سلبا على إمكانية الحمل أو الجنين، مثل الحصبة الألمانية، بالإضافة إلى الاستفسار حول أي دواء تتناوليه بشكل منتظم. وإذا كنت من المدخنين أو من المعرضين للتدخين السلبي فيجب التوقف فورا عن هذه العادة السلبية، لأنها ستقضي على حياتك وحياة الجنين. وحاولي الابتعاد قدر الإمكان عن المواد الكيميائية السامة في المنزل أو في العمل، بما في ذلك المذيبات والمبيدات الحشرية والرصاص والزئبق، واستنشاق أدوات التنظيف المنزلية ومخففات الدهان ومزيل طلاء الأظافر وغيرها من هذه الأمور. كما يجب أن تلتزمي بالعلامات المسجلة في منطقة التحذير على أي مواد تستخدمينها سواء تجميلية أو طبيعية، ولا تترددي في طرح أي استفسار أو سؤال على الطبيب. وإذا كنت تربين حيوانا أليفا في المنزل مثل القطط مثلا، فلا يجب أن تعالجي فضلات القطة بنفسك، لأن الفضلات يمكن أن تحمل داء المقوسات الذي يسبب تشوهات خلقية للجنين. كما يجب ارتداء القفازات في حال العمل في حديقة المنزل أو أماكن عامة يمكن أن تكون القطط قد مرت فيها وخلال تقطيع اللحوم النيئة. أخيرا، يجب أن تعلمي أن كل حمل هو تجربة فريدة من نوعها، والاحتياط واجب، كما أن الخطوة
الخطوات السابقة لمرحلة الحمل تسهل عليك تفادي أي تشوهات خلقية يمكن أن تصيب الجنين أو تؤثر على حياتك ويصعب الحمل. في النهاية أقدم لحضراتكم أخطار التدخين والتدخين السلبي على صحة الأم والجنين. التدخين يساهم في تضييق الأوعية الدموية مما يؤدي إلى تأثير كبير من الأعضاء الجسدية للأم كالرئتين والقلب والمعدة، فيسبب بالتالي صعوبة في إيصال الأغذية الكافية للجنين من الأم مما يؤدي إلى خطر الإجهاض التلقائي أو ولادة الأطفال بأوزان منخفضة. ازدياد نسبة حصول الوفيات ما حول الولادة ووفاة المهد الفجائية. الطفل المولود دون الوزن الطبيعي بسبب التدخين معرض أكثر للأمراض والمشاكل الصحية. الطفل المولود لأم مدخنة هو أكثر عرضة لخطر الأمراض الرئوية مثل ازدياد حالات الربو والتهاب الأذن الوسطى. الطفل المولود لأم مدخنة هو عرضة لمشاكل سلوكية مثل عدم التركيز وكثرة الحركة. حافظي على طفلك، حافظي على حملك.